سمير. سمير، سمير. يعني ابو سليم اجى شاف سمير، تخبى، سمع الحوار بينك وبينه شو صار، وراحت الثروة عليك يا شكري، راحت وضاعت يا جهانك يا شكري. شو هذا؟ شو حديد وشو ذهب؟ يجب أن أعلم. أنا بعدني مصر إنه زيجة أبو سليم ما لازم تتم أبداً. يا عم شو بدكم منا؟ خلوا أبو سليم يتزوج، حرام عليكم، فاتوا الترين، ما بقى يقدر يلحق. ما أنت عم تقولها. إيه؟ ما طالع فاتوا الترين، إذا ما بقى ضرورية هالزيجة هلا بآخر هالعمر. ليش ما ضرورية؟ لا ما ضرورية. خلي ابو سليم يتجوز لانه ابو سليم كبر بالعمر، خليه بالقليله يشوف شي ولد عنده. مزبوط مزبوط مزبوط، ما دام لحق وبده يتجوز يتجوزني، انا احق من غريب، انا بعدين بدير بالي عليه. مزبوط. هلا طولوا بالكم لحتى لكم، انا هلا بس يجي حاحكي معه بالمشبرح، ينقبل كان باهي، والا والا ايش؟ والا ايش؟ الحوادث كثيرة. شو يعني؟ ما فهمت علي. يعني نقتل ابن عمنا ابو سليم؟ انا قلت نقتل ابن عمنا ابو سليم؟ لكن شو عم تحكي انت؟ عم قول الحوادث كثيرة، مثلا إيه؟ ممكن يكون راكب على حمار وماشي، إيه؟ بيصير هو والحمار بقلب الوادي. إيه؟ مثلا حامل الجفت وطالع، إيه؟ بيطلع ضرب من الجفت بالغلط. إيه؟ مثلا كباية شاي غير طبيعية. لا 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 لا، كل شيء ولا الشاي. ليه؟ لأنه ما أنا بشربها قبله. مزبوط. سندويشة غير طبيعية، ولك هلا في مليون طريقة. مزبوط. شو مزبوط؟ وليش شو مزبوط؟ يعني مزبوط. كل ما بيحكي كلمة بتقول مزبوط. يعني مزبوط، خلوه يتجوز. لك اطلع روحك منك، له الله يقطعك ويقطعكم. مجتمع مجلس العالم، عدوا ليه؟ عدوا ليه؟ شو خليتوا للغريب إذا عم تتآمروا علي لتلاقوا لي طريقة تدفروني تتورثوني؟ الله يقطعكم. صار لك زمان هون ابن العم انت؟ صار لي من وقت ما بلشت بالحوادث، الله يقطعك ويقطع ساعتك منك. الو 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 ولا ولو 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 رحنا عند الغريب، قلنا لا يا عم هودي عائلتك، روح شوف شو بدهم، شو تسيرهم. العمش، العائلة أضرب من الغريب، والغريب أضرب من الأهل، والأهل أضرب. صحيح اللي قال الأقارب عقارب والأصحاب دياب، ما كان غلطان. وليه أنت وياه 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 يقطعكم؟ كله كرمال المال، ولا أنا شو عم قصر عنكم؟ ولا الله يقطعكم ويقطع المال واللي بيحب المال. ولا إذا معك مصريات بدهم اياك تموت تيورثوا، واذا ما معك مصريات بدهم اياك تموت حتى ما يدفعوا عنك اذا مت يطلعوك. ولك يا عمي شو هالحياة، ولك اخس يقطع الحياة ويقطع ساعتها ويقطع هالعيشة كلها كذب ونفاق وخلط بخلط. لان كان معك مصريات بتكون سعيد، ولما معك مصاري بتكون سعيد، ولان عشت بهالدنيا بتكون مبسوط ومرتاح. وين السعادة دخلكم؟ ولا دخلكم وين السعادة؟ وين السعادة؟ لا تعال الكيلوات هاي ولا حد. لك الزع الزع. دخلكم بعرضكم شو هالقصة؟ يا دخيل الله وين ابو سليم، ابو سليم، لك يا ابو سليم، يا ابو سليم، بس تطلع للزلمه ابو سليم، يا ابو سليم، ابو سليم. يا عمي دخلكم دخلكم، شو بدي اعمل؟ رجعوني مثل ما كنت، الله يخليكم، لا بدي مال ولا بدي جاه ولا بدي ذهب، الله يخليكم، شو العمل؟ شو بضحك ايه؟ شو بدي اعمل؟ دخلكم دخلكم، رجعوا لي السعادة، والله السعادة لا أنا بالمال ولا بالذهب ولا شيء، يا خيي خذوا كل شيء بس رجعوني مثل ما كنت، إنسان أتفاهم مع الناس. اشرب من الإبريق. الإبريق؟ اشرب من الإبريق. يا ابو سليم، ابو سليم، لك يا ابو سليم. وين لحقت؟ حبيبي انا بعرفك كثير. ها وين لحقت يا انتوني؟ تكا تكا هيك في اكله هيك تكون ملطه على ذوقك، معبي لطه فيها. وهيدي ولو يا انتوني صحن فاضي، صحن فاضي يا انتوني. بدنا تي عبي لاط ذهب ذوقه تي على ذوقك، انا بعرفك كثير. هيدا ابو سليم هبولي. ها يا انتوني الله يوفقك، تي هيك بيعطي بخاطرك طمنا. وهيدي ولو يا تيكا تيكا بطاطا مسلوقة لحقتني لهون، ما انا ما عملنا البطاطا يا تيكا. كل.